هلا حبايب، اليوم ويا ابو الميم الاصيل. طارق حبيبي، مشتاق لك. الحمد لله على السلامة. اليوم اول وحده تدريبية مع المنتخب، والصورة مالتنا مفوله عليا الهداف. انت النور. حبيبي ابو الميم الاصيل، الله يوفقك اخوي. الله والديك يا اخوي. هلا حبايب، اليوم وين النجوم؟ ابو الجود، هلا. ابو سعود. طارق الحبيب. ميمي علي، شنو حطيت نفسك؟ ام الحب. يلا ما يخالف، خليه ويانا. عيني وعلى راسي. كل عام وانت بخير اخويا. ان شاء الله المليون. كل عام وانت بخير حبيبي، العمر كله ان شاء الله. هي هي. اي باشا، شوف. اي احمدي. حبيب، مشتاق لك اخوي. ابو الميم حبيبي، مبروك الاهداف المستوى. دور قلبك. رفعت راسنا. لاعوب. هذا علي عدنان صوره. حبيب، شلونك؟ هلا حبايب، اليوم وين النجوم؟ ابو الجود، هلا. ابو سعود. طارق الحبيب. ميمي علي، شنو حطيت نفسك؟ ام الحب. يلا ما يخالف، خليه ويانا.